Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. غيتس مؤسس الشركة العالمية مايكروسوفت دائما تيفاجئنا بالتصريحات ديالو بالتوقعات ديالو واللي هي خاصة بالفيروس ديال كورونا. هذا هو السبب اللي خلى الكثيرين أنهم يتهموا بأنه عنده يد في انتشار فيروس ديال كورونا. The source of the virus could be a natural epidemic like Ebola or it could be bioterrorism. في الحلقة هذه غادي نحاولوا نعرفوا علاش أصابع الاتهام متوجهة لغيتس، علاش الأغلبية تيقولوا بأن عنده يد في انتشار الفيروس ديال كورونا. 7 نوفمبر 2019 تخيلوا معايا قبل ما ينتشر الفيروس في الصين، فغيتس كان يعني بطلا في فيلم وثائقي، وهذا الفيلم كيحمل عنوان الجائحة التالية. وفي هذا الفيلم هذا تنبأ بأنه غادي يكون واحد الفيروس وغادي ينتشر عبر العالم. والغريب في الأمر أنه يعني في الفيلم تنبأ بأنه الفيروس غادي يجي من واحد السوق لبيع اللحوم وبيع الحيوانات الحية في يوهان بالصين. إذن فهذه أول حاجة اللي كتخلي أصابع الاتهام موجهة لغيتس، رغم أنه كاين اللي كيوقف الجنب وتيقول ما يمكنش، لأنه هو غيتس كيف كتعرفوا هو يعني مؤسس للشركة العالمية الكبيرة مايكروسوفت، وكذلك هو فاعل خير، هو والزوجة ديالو تيقوموا بأعمال الخير بزاف. ولكن هذه القضية هذه أنه يتوقع في الفيلم الوثائقي ويتكلم على هذا الشيء هذا، إذن فهذه كتخلي الأصابع ديال الاتهام كتوجه ليه، حاجة اللي هي طبيعية. بالإضافة لهذه القضية هذه، واحد طبيب الاسم ديالو فوتشي هو كيعمل مع غيتس كيشتغل معاه، هو توقع بأنه غادي يكون واحد الوباء وغادي يتفشى في العالم بأسره، وغادي يكون هذا الوباء بالضبط في الفترة ديال الحكم ديال دونالد ترامب. إذن هذا صديق ديالو، دونك هذا الشيء كامل تيخلي الشكوك تحوم حوله. نخليكم مع مقطع من هذا الكلام ديال غيتس اللي كان في 2015، 5 سنين قبل ما يظهر هذا الفيروس هذا. تخيلوا من 2015 اشنو قال على يعني ما سيقع. When I was a kid, the disaster we worried about most was a nuclear war. That's why we had a barrel like this down in our basement filled with cans of food and water. When the nuclear attack came, we were supposed to go downstairs, hunker down, and eat out of that barrel. Today, the greatest risk of global catastrophe doesn't look like this. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we've invested a huge amount in nuclear deterrence, but we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. غيتس يعني واش كيضرب الخط؟ واش هو شواف؟ لا طبعا ماشي شواف، ولكن الأمر فين كيتجلى؟ الامر كيتجلى في المخططات، الامر كيتجلى في انه كاينه خطه محبوكه، كاين امر اللي هو مخطط له من قبل. علاش انا كنقول لكم ماشي شواف؟ لانه كاين اللي كيظن بان هذه القضيه يعني انه كيتوقع وتيقول بانه سيقع في المستقبل، يعني بحال شي واحد اللي هو مثلا نقولوا غير شواف كيضرب الكف وتيقول لك غتوقع هذه الحاجه وتقدر توقع تقدر ما توقعش. يعني هذا انطلاقا من التعاليق انا اللي كنشوف ديال الناس بقى عندهم واحد الفكر اللي هو باقي قديم شويه. يعني هنا رحنا قدام انسان اللي هو عملاق في التكنولوجيا، انسان اللي هو ذكي جدا. احنا امام واحد يعني دوله امريكيه اللي هي كتشتغل بما هو تكنولوجي الان، بالتقنيات الحديثه، بالتقنيات الضخمه المتفوقه في عالم التكنولوجيا وعالم الرقميات. يعني هذا العالم هذا بغاو يستغلوه في جميع المجالات حتى في الحروب. فسميتو غيتس شنو قال لك بانه فيروس الى نشرناه في العالم راه نهار نبغيو نوقفوه ما غنخسروش بزاف، بحال الى كانت حرب مثلا وبغينا نوقفوا ديك الحرب، فالحرب غادي تكلفنا فلوس كثيره بزاف.
not missiles, but microbes. Now, part of the reason for this is that we have invested a huge amount in nuclear deterrence, but we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. هذه كتذكرني بما سبق وأن قاله وزير الخارجية الأمريكي في عام 1975 أنه قال يعني التكاثر الديموغرافي اللي غادي به العالم يعني وهذه الوتيرة اللي غادي بها يعني تخيلوا من 1975 غادي يكون واحد العائق أمام التقدم. لذلك يعني فاش كان في واحد اللقاء اللي الصحفي اللي كان تيستجوبه قال له وشنو هو الحل في نظرك؟ فقال ليه الحل وهو إما الحرب وإما الوباء يعني الأوبئة والأمراض. إذا هنا فكيبان لي بأن يعني القوات اللي كتحكم العالم بأسره اختاروا أن يزرعوا وأن ينشروا واحد الوباء في العالم بأسره ويزرعوا الخوف ويزرعوا الشك إلى غير ذلك عوض يعني أن يلجأوا إلى الحروب. لهذا من خلال هذا الشيء كامل فالنظرية يعني اللي هي ربما صحيحة إلى حد 99% وهي نظرية التطعيم. يعني أنهم يحاولون الآن إيجاد واحد اللقاح اللي هو فعال لهذا الكوفيد 19 وهذا اللقاح غادي يكون عبارة يعني هذا الكل تقريبا تيقول نفس الشيء كيقول عبارة عن تطعيم يعني هي حقن جسيمات نانوية جسيمات غير مرئية تحت الجلد للتتبع وللتحكم في البشرية. إذن هذه كتبقى هي النظرية السائدة الآن والنظرية اللي ممكن أنها تكون صحيحة. ومؤخرا غيتس أثار واحد ضجة كبيرة على مواقع التواصل. علاش؟ لأنه دائما يغرد ويعطي توقعات. أشنو قال الآن؟ توقع بأنه هناك كارثة أكثر من فيروس كورونا. فيروس كورونا سينتهي مع حلول 2022 ولكن الكارثة العظمى وهي اللي غادي تكون في عام 2100. قال بأن نسبة الوفيات غادية تزداد عام 2100 نظرا للتغيرات المناخية وهذا أمر اللي يعني سهل التوقع يعني سهل يعني أننا نتوقع هذا الأمر هذا لأنه التغيرات المناخية والاحتباس الحراري والتلوث إلى غير ذلك هذا الشيء كله ينذر بوقوع الكارثة مستقبلا وهي الدول تحاول باش في المستقبل ما توقعش كارثة كبرى ولكن هو ربما أنه كيشوف بأن هذا الشيء اللي تخدم عليه الدول غير كافي وأنه ما غاديش يحبس الكارثة خصوصا في الدول اللي فيها الجفاف بزاف يعني كالجنوب الأفريقي كمناطق مثلا في الهند مناطق نائية إلى غير ذلك. هذا فيما يخص توقعات غيتس. فيما يخص كورونا يعني القضية أنها مازال يعني هذه السنة هذه مازال كينتظرنا يعني واحد العمل اللي هو شاق وهو خاصنا يعني نديروا الاحتياطات اللازمة كيف ما من قبل وخاصنا ما نستهتروش يعني ونتسناو يدوز هذه السنة هذه 2021 على خير وبخير باش إن شاء الله ابتداء من 2022 غادي تكون القضية غادي يكونوا لقاو اللقاح لأن الأمر كما قلت سابقا هو مدبر وهو مخطط والأمر ليس طبيعي. يعني هذا الكوفيد 19 ماشي فيروس اللي هو طبيعي ولكن فيروس اللي هو مخطط له مسبقا. We could have taken the blood of survivors, processed it, and put that plasma back in people to protect them. But that was never tried. So there was a lot that was missing. And these things are... وحتى أن اللقاح ربما هو موجود وكينتظروا يعني هما الآن يعني يزرعون الخوف في العديد من الدول عبر يعني الصحافة إلى غير ذلك ومن بعد غادي يخرجوا ويقول لك فوالا ها هو اللقاح. المغرب راه دار واحد لا كونفونسيون مع لاشين ودارها مع كذلك مع لانجلتير باش يعني إن فوا يلقاو اللقاح سوا لاشين سوا لانجلتير هو غادي يبادر وياخذوا باش أنه يلقح الشعب ديالو من الكوفيد. دونك فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم. Germ games, not war games, so that we see where the holes are. The last time a germ game was done in the United States was back in 2001, and it didn't go so well. So far the score is germs 1, people 0. Finally, we need lots of advanced R&D in areas of vaccines and diagnostics. There are some big breakthroughs like the adeno-associated virus that could work
very, very quickly. Now, I don't have an exact budget for what this would cost, but I'm quite sure it's very modest compared to the potential harm. The World Bank estimates that if we have a worldwide flu epidemic, global wealth will go down by over $3 trillion, and we'd have millions and millions of deaths. These investments offer significant benefits.